بسم الله الرحمن الرحيم وقال اركبوا فيه ونادى ولا تكن مع الكافرين وقال اركبوا فيها وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال